ليش يجي اصلا سلك في العلبه؟ المفروض حتى ما في سلك في العلبه. ويمكن ابل تكون اول الشركات اللي تتخذ هالخطوه وتجيب لنا جوالات بدون اي محتويات في العلبه. وايضا حرمه في الصين تتفاجأ بانها تفتح علبه جوال جديد اشترتها بشكل رسمي ويطلع لها شيء فيه تفاح، مو جوال، شيء فيه تفاح. وبالتأكيد أتكلم عن الأشياء القادمة من هواوي، من سيارتهم الكهربائية، وأخيرا يمكن أونر تجيب لنا جوال بشاشة قابلة للطي بسعر مرة ممتاز، وسبق وشفناه، بس وين بالضبط؟ بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها ببيل غيتس، ونعم نفس اللي ضبط لنا نظام مايكروسوفت انسأل عن أي النظامين أفضل بالنسبة له، نظام الآيفون، نظام الآي أو إس، أو نظام أجهزة الأندرويد. ففعليا جاوب وقال الاندرويد اقرب له، والجوال اللي ماسكه وقاعد يمشي فيه ويستخدمه بشكل كامل هو جوال الاندرويد، عشان سببين اساسيه. ولكن لازم اوضح انه هو ذكر الامور قبل ما اقول لكم الاسباب. هو ذكر هذه الاجابه على لقائه في كلوب هاوس واللي شغال فقط على الايفون، ووضح انه يستخدم ايفون احيانا ولكن الجوال اللي يشيله هو اندرويد. السببين وبكل بساطه تحميل تطبيقات مايكروسوفت مسبقا على الجهاز اللي شايله بنظام الاندرويد. السبب الثاني قابليه النظام انه ياخذ ويعطي ويبحر فيه هذول الامرين بلا صح، خلوا نظام الاندرويد اقرب له وهو الخيار الانسب له. يعني بكل بساطة يا جماعة شوفوا خياراتكم وبالنهاية بتعرفوا أي النظامين أفضل. وبالتأكيد أنه يطلع منه كلام زي كذا بيأثر على محسوبية نظام الاي او اس والاندرويد بين المجتمع التقني، وكلنا عارفين أن سلاسة الاستخدام في الاندرويد والثبات والتبسيط موجود في الاي او اس، وكلهم الحين بمعايير الأمان المفروض وصلوا لنفس المعايير العالية من ناحية الأمان. وعلى فكرة كلوب هاوس المفروض أنه بيجي على الاندرويد خلال الثلاث أشهر القادمة، وليس في شهر مارس زي الحديث السابق اللي قلت لكم. لا، قالوا في الثلاث أشهر الجاية المفروض أنه يجي نفس كلوب هاوس، وبيكون بنظام الدعوات أيضا على الأندرويد. ووضحوا نفس المؤسسين حق التطبيق أنه من أولوياتهم، وهالشيء وضحوا في لقاء بيل غيتس، أنه نظام الأندرويد يحصل على الكلوب هاوس بأسرع وقت. ويمديكم تشوفوا فيديو شرحت فيه كلوب هاوس بالتفصيل، رابط الفيديو موجود في وصف هذه الحلقة، وإذا تشوفوني على تويتر في قناة نفس اليوتيوب بتلاقوا هذا الفيديو. الحين خليني أروح لتويتر، واللي 3 خصائص جديدة قادمة بتغير مجال تويتر. أولها في الإيجابية، تغيير إيجابي، ونتكلم على مساحات سبيسز بتكون كلوب هاوس على تويتر. وبالفعل المنافسة أحسها ضخمة، لأنه كلوب هاوس قاعد يواجه الكثير من المشاكل كونه تطبيق ناشئ صار له سنة تقريبا، وقاعد يحاول يضبط الأمور الكثيرة. الخبرة اللي موجودة عند تويتر تخلي سبيسز أنضج إذا أطلق، وأيضا يصل لكمية أكبر بكثير من الناس. فإذا قلنا 300 مليون مستخدم على تويتر، نعم بيحصلوا على كلوب هاوس حق تويتر كذا، كلوب هاوس اللي هو سبيسز حق تويتر بينجح اكثر. الفكره يا جماعه ايضا انه البنيه اللي تم تكوينها من الناس واللي مثبته وموثقه حساباتهم على تويتر، وايضا المجتمع الضخم من المتابعين لهذول، يخلي سبيسز نجاحه يمكن يكون افضل من كلوب هاوس اللي محدود حاليا بالتوفر على النظام الاي او اس، وايضا محدود بكميه المستخدمين اللي موجودين على نفس المنصه. فساعتها يمكن كلوب هاوس يرجع لطبيعته الأساسية وليش أصلا كان تم إنشاؤه. الأمر الثاني اللي بيجي على تويتر الاشتراكات. فإذا دفعتوا اشتراك شهري بتحصلوا على مزايا إضافية، بعض المحتوى الخاص فيكم، بعض التخفيضات وأمور أخرى. وأيضا الأمر الثالث اللي بيجي السوبر فانز، المعجبين السوبر الخارقين. وبالتأكيد نتكلم على يمديكم أنتم كصناع محتوى على تويتر تعطوا تغريدات خاصة للمتابعين اللي يتابعوكم ويدفعوا لكم زي الاشتراك الشهري أو يعطوكم مبالغ. فبالتالي لما يكون عندكم زي نظام اليوتيوب اشتراك وسوبر فانز شوف شيء حيقلب غريب. حتلاقوا انه على تويتر ناس قاعدين يحفزوا المتابعين حقينهم، انا اقول لكم كل شيء مجانا بس الحين لا، بسوي لكم شيء خاص ما حيكون مجاني فابغى منكم فلوس. والاقي انه الامر هذا مو بطبيعي الحال احنا نتقبله، ابدا ما نتقبله. عالمنا العربي ومجتمعنا العربي اصلا ما يتقبله. ولو هنا قلت لكم على يوتيوب مثلا مستحيل اسويها، لو جيت على يوتيوب حاليا وقلت لكم يا جماعه ترى في حلقات خاصه بتكون لكم، كمية اللي بيشتركوا على الحلقات بالنسبة لكم منظوركم كبير ولا قليل؟ أنا أشوفها قليل. أنتوا في التعليقات وبالخيار الأول والتعليق الأول ردوا علي يقولوا كثير أو قليل. أوكي؟ فكثير هي أوكي اللي هي الإعجاب، وعدم الإعجاب هي القليل. ليش لا؟
هواوي والمنافسة الضخمة اللي قاعدة تواجهها في مجال الجوالات لا تمنع أن هواوي تدخل في مجالات أخرى زي مثلا السيارات الكهربائية. إذا أبل دخلت سيارات كهربائية أشوف كل شركات التقنية بتدخل سيارات كهربائية، وهواوي ما هي بعيدة عن تطبيق تقنيات عالية لأنه عندهم تقنيات ويقدروا ينفذوا بشكل سريع سيارة كهربائية. الحين في تصريحات كثيرة تقول أنه هواوي خلال هالسنة وقبل نهايتها بيطلقوا على الأقل نموذج لسيارة كهربائية، ولكن أيضا هواوي مو في بالهم يصنعوا السيارات تحت علامتهم التجارية، بل يمكن يكونوا OEM Original Equipment Manufacturer اللي هو مصنع منتجات أصلي، وبالتالي تصير شركة هواوي تصنع سيارة تحت براند أو اسم ثاني مختلف، فكذا تصير هواوي تزود القطع والتقنيات الأشياء الكثيرة مو إنها تصنع سيارة. رغم إني أشوف إن هواوي تقدر تطلع سيارة كهربائية، يعني عندهم البنية التحتية والتقنيات وعندهم مدينة هواوي، عندهم شيء مجنون يقدر يسوي من خلاله كثير من التقنيات، فليش لا؟ وايضا قاعدين يتكلموا المفروض مع شنجان على اساس انهم نفس شركة شنجان يصير لهم المزود الاساسي للبنية التحتية للمصانع، بحيث انه مصانع شنجان يمكن من خلالها يتم تصنيع سيارات الكهربائية لهواوي. الجوال قابل للطي من شركة اونر اللي يشبه الميت اكس اس، يمكن يرى النور قريبا ولكن تحت براند اونر، وبالتالي يحصل على منظومة اندرويد بالكامل ويكون حتى بالفئة المتوسطة من ناحية السعر، وكذا نبدأ مرحلة جديدة في الجوالات القابلة للطي، ومرحلة مرة ممتازة بسعر أفضل يمكن يخلي هالتقنية أقرب للمستخدمين. متى بالفعل بيتم إعلان هذا المنتج ما ندري، ولكن المفروض خلال الشهرين القادمة، وأيضا نتكلم على الأونر 40 الجديد برضو خلال هالفترة بيجي. إن تم الإعلان عن منتجات لأونر خلال شهر 3 و4 فأكيد التشوق الأكبر لإعلان الدعم الكامل لمنظومة أندرويد خلال إعلان المنتجات الإضافية أو الجديدة من أونر، وهالشيء اللي أنا شخصيا أتشوق له بشكل جدا كبير. في المملكة العربية السعودية بدت حملات لبيع الآيفون ميني بالتقسيط مع مجموعة آيفونات أخرى، ولكن الآيفون 12 ميني أبغى أركز عليه لأنه مبيعاته ما كانت كبيرة. ذكرت لكم تقارير في الحلقات الماضية تؤكد أنه هالجوال ما جاب الكثير من الاستحسان من ناحية السعر مع الإمكانيات للمستخدمين، وبالتالي ما تم بيعه بشكل كبير. شخصيا توقعت أنه هذا الجوال بيكون واحد من أفضل الجوالات، تجربته كانت بالنسبة لي ممتازة، ولكن أكيد لو وضعنا معيار السعر حنلاقي الفرق ما بينه وما بين الآيفون 12 100 إلى 200 دولار، فأدفع 100-200 دولار وأحصل على شاشة أكبر وإمكانيات أحسن شوي في البطارية، وليش أخذ ميني؟ فالميني لو كان أقل سعرا يمكن بالفعل يشوف انتشار أكثر. أبل يمكن في الأشهر القادمة تقلل سعر الميني، أو يمكن مع مؤتمر قادم يسوي هذا الموضوع. الشيء اللي نحطه في عين الاعتبار أنه ميني 13 أيضا قادم، أو بلا صح الآيفونات الجديدة اللي بتعلن في شهر سبتمبر بتحصل أيضا على نسخة ميني حسب الكثير من التسريبات. فأبل متمسكة بأنه يكون عندهم الشاشة الأصغر فئة الميني، ومتمسكة أيضا بإنجاحها، وما ننكر أنه أبل كثير تحاول تجيب منتجات وتخليها تنجح، وعندهم الخطط التسويقية ومراحل كثيرة لإتمام الأمر، وقلة من الأجهزة يتم سحبها من السوق. فهل تتذكروا شيء اسمه الآيفون 5C؟ ذكروا الآيفون 5C؟ سي كنا نقول كلر وما كلر، هو هذا الآيفون. ملاحظين الايفون هذا اللي موجود عندنا اللون الاصفر، اعرفوا انه هذا الايفون تم سحبه بالسوق وما هو موجود ابدا حاليا الا بتلاقوه في بعض مواقع المزادات. جميل شلون؟ فان شاء الله انه الميني يضبط معاهم، لو خففوا السعر اظن انه بيضبط صح. وزي ما قلت لكم بداية الحلقة في احتمالية يجينا ايفون بدون منافذ وبدون اي شيء في العلبة، لانه المنافذ تم الاستغناء عنها لتبني تقنية الشحن اللاسلكي بشكل كامل، ونتكلم على الماج سيف، الاسلوب حق ابل في الشحن اللاسلكي. وايضا يمكن العلبة يتم توفير من جد موضوع ما ادري، ويمكن يجيكم علبة كرتون بس ما يجي فيها شيء، وإن شاء الله يكون فيها استيكرات أبل المعهودة. ولكن الفكرة إن تم أو تأكد هالموضوع اللي أستبعده شخصيا بهالسنة، خاصة مع الأوضاع الاقتصادية وعارفين كيف أبل ومواجهة الكل، دوبكم شايلين الشاحن والسماعات، معقولة على طول حتنزلوا نسخة خاصة يكون ما فيها منافذ في الجوالات أو في الجوال، وما يكون في أي أسلوب شحن في العلبة ولا سلك ولا شيء؟ إن شاء الله يجي الدبوس بإذن الله، بنحصل على دبوس في هذا الجوال لو صح الأمر. لا ما يدعم شريحة. إيش التشاؤم ذا؟ التقرير هذا غير مبني على الصحة، لا تنسوا كل كلام الحين وبعض التسريبات، فما نعرف. ودائما بداية السنة يصير مباحثات من الشركات عن كثير من الأفكار، يمكن تصح أو يمكن ما تصح. فإذا جانا جوال بدون منافذ وأيضا بشريحة مدمجة، نعرف إنه قابلية عزل الماء والغبار في هالجوال للسماء
بشكل قوية جدا، ولكن ما في أي منافذ والعلبة يمكن فاضية، يجيك معاه ستيكر صغير مكتوب مشت عليك. ما ادري. المهم ايضا خلونا نكمل مع ابل، وفي احتماليه نسخه قادمه تكون بمساحه تخزينيه 1 تيرا بايت من الايفونات القادمه. اكبر مساحه حاليا موجوده هي 512. بعض التقارير تؤكد ان ال1 تيرا مساحه تفكر فيها ابل بشكل جدي مع الايفونات الرائده القادمه. ولما اتكلم الرائده اشوف يعني زي الايفون 12 برو ماكس يصير فيه منه مساحه 1 تيرا بايت، وبالتالي هالجوال يكون استثمار مره ممتاز وطويل، وقد يصل سعره الى 9 إلى 10,000 ريال لو حسبنا نفس رتم زيادات الأسعار مع زيادات المساحات اللي موجودة في الآيفون 12 برو ماكس الحالي. لازم نوضح انه خدمة الاي كلاود خدمة ممتازة، تقدر تعطيكم مساحة مشتركة لكم ولعائلتكم. فاذا انت موجود ومشترك بخدمة اعرف انه هالخدمة تقدر تدخل عائلتك معاك في هذه الخدمة وتدفع فرق بسيط، ولكن حيكون في فائدة ضخمة الكل يستفيد منها في المساحة. وهالامر موجود ايضا مع مساحات جوجل التخزينية، بل ايضا مع برامج مايكروسوفت من ناحية برامجهم وتطبيقاتهم. وفي تحقيق كبير قاعد يصير في الصين من جهتين، شركة أبل ومن شركة التوصيل، شركة البريد الرسمية اللي موجودة هناك وكانت مسؤولة عن أخذ جوال شحنة فيها جوال من شركة أبل إلى سيدة فتحت هذه الشحنة ولقت فيها زبادي تفاح. أولا لحظة، هل بالفعل في شيء اسمه زبادي تفاح؟ في الصين في كل شيء. فزبادي التفاح هو الشيء اللي لقيته، حسبت عصير تفاح طلع لا، بالتقرير يكتب زبادي تفاح. الحين ما فتحت العلبة للجوال اللي شريته رسميا من شركة ابل ولقيت انه طلع عندها زبادي تفاح، وبالتالي على طول رفعت شكوى، تكلمت انه يا جماعة وش الشيء ذا، وش اللعبة البايخة ذي اللي سويتوها معاي. هي اشترت 12 برو ماكس، تخيلوا 12 برو ماكس وجيها زبادي. الفكرة انه شركة ابل هي الشركة الرسمية اللي اشترت منها اونلاين مو عن طريق وسيط، وبعدين الشركة سلمت الشحنة لشركة توصيل، شركة التوصيل تقول أنا كمان الشحنة استلمتها وزي ما استلمتها أعطيتكم إياها. وحنشوف مع الأيام مين بالفعل هو الشخص اللي أخطأ. طبعا ما حتكون أبل بطبيعة الحال، مستحيل أبل تغامر بشكل زي كذا إلا ما يكون في موظف من أحد الجهات هو اللي تمم هذا الموضوع. وحنشوف في الحلقات القادمة بإذن الله، وبتابع لكم موضوع الزبادي بشكل جدي. ما توفقت في الموضوع. نهاية الحلقة كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد، في أمان الكريم.